بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ما حكم طلاق الحامل؟ الحامل والحائض والنفساء كلهن ومهما كانت حالتها تطلق إذا طلقها زوجها بلفظة الطلاق الصريحة وهو يعي ما يقول. ولكن ما عدة الحامل؟ عدتها أن تضع حملها. فلو أن رجل طلق زوجته قبل أن تلد بساعة واحدة أو بدقيقة واحدة ثم وضعت حملها لا يمنعها من الزواج إلا أن تطهر من الدم. السلام عليكم.